شي في جولة ولا جنة. شحال اللي يا خويا ما يرجعلكش l'abonné. من هباطة منه. كانش مخرج. ميرسي يوسف، ربي يحفظك والله يحفظك. كيف داير الامور سعيد وصاحبي؟ والله الحمد لله، كنت في العرس هذا وين تروح. ياها بصحتك. هي خدمت؟ هي بصحتك. نسمعك واحد ال morceau هاك. كملتو بكري؟ ها؟ كملتو بكري؟ واه كنا في الصالة 12:30 ولا صاي. صح. يا ربي يهنيه ان شاء الله. ربي يبارك فيك. فات اللي فات، نقولها نقولها حمزة، نقولها. قالوا لي قولها، قالوا لي قولها. فات اللي فات، سبحان الخالق خلق عباده فرق، خلق العقار العبرة تمشي في دمه، صاحبو commissaire ويشك ما غير في بني عمو. هذه وين، هذه وين هذا العرس؟ وين هذه؟ هنا برك في العلمة. الله يبارك. جماعة زاهيين الله يبارك يا حمزة. الله زاهيين الله يبارك. هذه الشباب يديروا انا خيك. ما عاد يفرح خطرة في حياته. شتا بيان. لا العظيم. اسمع اسمع هذه حمزة، اسمع. هذه اسمعها حمزة، اسمعها. مغبون جاي ورايح، قصد الحلال والسنة، قصد الحلال والسنة، يا خيل قلبه قاسح خليني وحيد. عيد لك. والله غير نجي يا حمزة، والله غير نجي صاحبي بالحفا. بصح. يتعب دورو وعطاها المولى نورو، سيدي اللي يزيد في عمرو. سعيد. حمزة. هنا في الغرب style كاع واحد آخر. على بالي مش كيف كيف. Style كاع واحد آخر. طيب نجي ندير لك أنا numéro أخويا. لا. تعرف تاع جوي هنا؟ نوامر تاع جوي هنا تعرفهم؟ نعرف، لا ما نعرفش. نغني لكم مثلا نبدا تاع هاوي يمشوا حبة حبة كي الحمام، هيا ها جيراني حوجي انا بناتكم غبنوني. معليش لوندي ديال. اسمعوا، ومن بعد من وراها حوش الحدوره، ومن بعد من وراها قرد الغابه طلقني مانيش وحدي، ومن بعد من وراها شاه دير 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 ودير صنوبر دير دير دير. دار الحيمر دار. دار الحيمر دار. وين سكرنا نجيبو شيا كيلمنا يسكرنا زوج بزوج وعاد بيلي انا. مستوانا هذو هما. فاطمة تسرفي في الروج وفاطمة سكرنا. هذو هما الغنى تاعكم يا حمزة. هذو هما صوالحنا اللي العريسين وضع الهوا. هذو يزهاو عليهم حمزة normal. هذو هما صوالحنا كيما. خلاص. كيما نتوما عندكم في الشرق شتاهم سيدهم منذ سعد. نسمعوا style هذا ثاني غنينا لهم قبيل. يعني كنت نغني لهم في عز الدين اصاحبي. والله يرحمه الصاحبي. يعني كنت نغني لهم الله يرحمه في ذيك الرقده، يعني كنت نغني لهم في عشق بنت الجايحه اخويا. انت وحدك تما في الصاله ولا كاين les chanteurs معاك؟ خدمنا في ثلاثه. ثلاثه. اي خدمنا numéro numéro numéro. كاش ديتو معاك؟ سعيد صاحبي تعطينا ال cachet مريض، هو العرس. هذا هو العرس اللي هدرنا على ال cachet تاعو ذاك اليوم. ولا حمزه، لا، هذا حمزة تحرج فيا هذا. لا والله والو تاع خويا. لا، خويا انت، خويا انت، خسارة عليها انقص. اه والله. ها هو ال cachet لازم حمزة والله. C'est normal، c'est normal خويا، هذه هدرة ولا سعيد، هذه هدرة. اي والله. هو ما عيط لك حب وانت مالك رايح ليه حب، ال cachet بيناتكم. اوه صار عمري الدخلة الشابة غشي كندا. امين، الله يحفظك يونس اللي زور. سولي كيف. راه عندك العرف حتى في كندا لهيها. ايوا في كندا ويعرفوني انا. الاخضر والله لا تاع بغيت نطلعك وما قدرتش نطلعك. الاخضر، الاخضر تاع خويا، وتعرف بلي عزيز عليا الاخضر، الاخضر وناس غير الاخضر. لا غالب خيي، والله العظيم ما قدرت نطلعك. اسمع سعيدو. اخويا. كيفاه مازالت كاينه البنه شوية سعيدو؟ مازالت كاينه البنه في العرس؟ نهار كاينه حمزه، لا ما كانش. هذيك تاع الصاله ما كان لا بنه لا والو، مليحة تاع الحصيده ويسموا الحصيره. لا غنينا البارح وانا خدام في الحصيده. ايه، ويجوا مات العروس وعمات وكاع يجيبوا الحنة والشمع هكا ياه. لا لا، قبيلة ثاني غنينا وجاو العجايز ودخلوا للصاله وغنيت لهم انا تاع جابوا الحنة والشمعة الله، جابوا الحنة. كنا هكا، جابوا الحنة والشمعة الله. عندنا الغنى تاعنا تاع الحنة السطايفي. هذيك لهم تاع البرية اللي جات من التل، كون فكرتهم شويه. هذيك موالف نغنيها، الله غير موالف نغنيها حمزة في عراس. ليلة نسهر ونبيت وعني ظني من اديك معايا المغرب، استنى ان شاء الله نوجد. NNDDH، تحليل ال numéro تاعك التليفون، تحليل ال numéro شنو راه message بزاف 20. اسمع سعيد. جيبوا الحنة وسمعتي الله. واش رايك نقول الحاج ديدو يخدم لك؟ واش رايك نقول الحاج ديدو يكتب لك اغنية شابه؟ والله لا راه يشوفها هنا في ال live. ايوا لا ما يكتبليش normal. والله سقسيتو الحاج ديدو، قلت وراها شهر. راحت لهم كيما جا ماكرو، راحت لهم ما عيطولوش. لا ما يعيطولو، عيب عليهم ما يحشموا. شدت كبيسة يا خويا سعيد. والله يا بلال اخويا كنت في العرس هذا وين جيت روحت. صافي سمعتني سعيد. شوف حمزة. يا واش تبي دير سعيدون اخيك وجماعة طالبك. يعيطوا صوفيا تجيب لنا واحدة. نجي نغني صوفيا اختي، هذا وين الاخر؟ ورا ابو جمعة، تجيب لنا ابو جمعة. سوسو ميرسي، ربي يخليك، حيك العز. ايه وجيبوا لحنا. واحد سمع تخرخيش عندي، قال لي راه يحسب في الدراهم تاع العرس. لا لا، هذو دراهم واحد، هذو مش تاع العرس، هذو دراهم اخرين، هذو تاع واحد l'affaire هكذا. جا السيد تلاقيتو لهنا. تحية ليك سعيد من المانيا، الله يبارك اخويا. ايه وجيبوا الحناويش معايا تيلا، جيبوا الحناويش معايا تيلا. شفت تشرب سعيدة. والعرس تاع الريموركا كوكوماني ذا حمزة. شوف الكوكوماني فين يا حوتي. هذا يعرفوه غير سطيفية، الكوكوماني ما كانش في à part سطيف. عجبني الكاس انايا. اه. عجبني الكاس. والله لا كاس مليح حمزة الشام. والله العظيم. هذا كاس نديرو لنا في ال chambre تاعنا نشرب فيه، والله كاس مقرب. تاع ويسكي هذاك كلا كوكوماني لا والو. كوكوماني كوكوماني. لا لا، مانيش على هذاك، على الكاس انا مانيش نعرفك صاحبي بلي خاطيك. إيه خلاص. ماشي كوكوماني. أنا من أثر آية الكرسي بس فينو ممسك دون كل ويتر. كوكوماني يا حمزة، يقولوا له كوكوماني اللي يشربوه يعرفوا السطيفية درك كاين غير في سطيف. يا حاول. احنا مازال ما لحقناش ولا؟ لا لا، ماشي قضية. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماء. على بالك c'est bizarre أو طلع ولا حاجة، قسم بالله لا خرج لي. قول يا حمزة. أخويا. وجماعة طالبك أخي، قولوا له يبعث لنا هنا حمزة. ما على باليش نتوما المنتوج تاع وهذيك شابة فرواز. الصناعمية، حنا نخدمو الصناعمية. شفت كيفاه؟ هاني انا ما نعرفهاش. الصناعمية ما تعرفهاش؟ قديمة. هاك انت ما تعرفش كوكوماني. قديمة. كل بلاد و voilà، كيما معسكر عندهم البرجي الحلوف، حنا عندنا الكوكوماني. ايه بارد يسخف. هو بلغني البارد. عندي فريكو صغير لنا حمزة. مليح. والله نديرو في ال chambre قلوشي. ها دير فيه صوالحك. ايه. ما يعقبوش ليهم. يعني bien. عطاونا حتى الحلوة في العرس حمزة. هي وكيف هي، خلي ال chanteur، خلي للشيخ، خلي للشيخ. لا لا والله مش قضية خلي لل chanteur، والله غير الناس كل دات. يا. والله غير الناس كل دات اخويا، لا. واش كاين الحمور على البلاطا الكاطو كاع كيما بكري سعيد؟ ها. واش كاين الحمور على البلاطا الكاطو كيما بكري وكاع على بالك الناس؟ واش الاحباب؟ مازالوا تونا حنا نجيبو ال plat تاع الكاطو هذاك الماحي. راكم بخير؟ لاباس والله غير الحمد لله. الماحي تجيب. الحمد لله الماحي. لا مازال الحال. بوجمعو شاف له حل ولا لا لا؟ كان الحال كان معنا والبريطانيا الا ما هبطش. جمعة ابو جمعة ابو جمعة ابو جمعة مش شو فاتح؟ دار فاتحة فاتح. نشوفو. قال لك دار حرب مع نوال. ابو جمعة خاوتي ابو فاتح ابو جمعة. يضرك ما عندوش اقل من دقيقة يضرك خرج لي. غلق غلق غلق. انا ما عنديش ليزا والله كنت انا نحوس، بغيت انا زعما غير باش نوصيه باش يريبيبليو اللي عنده جماعه، باش يريبيبليو واحد الفيديو تاع ذاك المرحوم، راحوا جماعه داروا له فيديوهات. انا دوك انا ريبوستي، دوك ريبوستي انا ثاني. voilà، شغل بين نحوسو نديرو حمله. لازم نديروها شغل ندوروها كاع تولي راي عام، لازم كاع لازم يهضروا الناس يريبيبليو في ميزان حسناتهم ان شاء الله. والله كاع اللي يعاون، ولا راهم كاتبين ال numéro تليفون تاع هنا تاع فرنسا اللي يبغي يعاون هنا، وكاتبين ال numéro تاع خوه في البلاد فاني اللي يبغي يعيط لخوه. ملاوي راح اليوم عنده الدار، وحمزة فاني داك اللي عنده la page تاع دار الخير، والعربي واقيلا غدوه يروح عنده فاني العربي تاع شلف كي خلو، قال لي عندهم زعما شوية compte طالعوا كامل راهم يروحوا اليوم للدار يديروا الفيديوهات. واش راك لا bien؟ ايوا وانا قلت بوجمعه الساعة كانت عنده 17000، قلت انا كاع يبيبليوها ويبارطاجوها باش تمشي الحية. مليحة. واو ربي يخلصهم كل واحد، ربي يخلصه والله كل واحد. ال riposte راك دايرو عندك؟ انا مازال normalement انا هما يبعثوا لي normalement طلع لي دروك تاع لازم تدخل عند ملاوي يا تريبيبلي. صاي ملاوي ال riposte ال riposte. ولا عند حمزة عنده في الفيسبوك la page دار الخير، وعنده فاني حمزة السليماني في التيك توك فاني راح الساعة عندهم للدار. الله ربي ان شاء الله، الله ربي. والله العظيم كاع الناس ان شاء الله كاع يدوا معنا اجر اللي partager اللي يدير حاجة اللي والله العظيم لازم يتعاونوا، parce que ماشي حاجة سهلة باش يهبطوا دروك بالك 15 jours ولا، لازم ماك فاهم لازم يعاونوهم ان شاء الله كاع يتعاونوا كاع. دوك 15 jours هما الناس يروحوا ليهم والغاشي يروح ليهم، وهما الناس قلال لك حاسي كيفاه، لازم على الاقل يعاونوهم باذن الله. باذن الله دوك الملاوي انا ندخل عنده ون riposter. واه والله العظيم خويا ما الله غالب حنا ما بيدينا. bonjour حبيبي ناس الشرطية. الله يحفظكم خاوتي، وليلة سعيدة كنت نغلق نموت عليكم. الله يحفظك الماحي، بارك الله فيك خويا، الله يعزك. وانت فاني هدر مع الجماعة من بعد قال لي عندك يزيدوا فاني يدخلوا عندك ويريبيبليو كامل. دخلوا عند ملاوي وكاع ريبوستو الفيديو تاع السيد هذا. الله ربي يخلصكم صحيتو كاع les hommes، ربي يخلصكم وربي اجركم ان شاء الله. نموت عليكم. قال لك بوجمعه تسبنا وال بوجمعه انا بالك حامي وهي تصبر شوية parce que هي فانا. بوجمعه وين يسكن حمزة؟ بوجمعه يسكن في الشلف في ابو الحسن. وين exact؟ ابو الحسن. ايه يفدك بصراحة غير هايلة. بعد قالت له تسكن في الشلف قالها في ابو ظبي. صار قالها في ابو ظبي. واسمع هو حامي ويتلاقى بها هي حامية بين باللي راه جاني حمزة سي دمو والمشاكل. حمزة كي نبدا بيك نكمل المشكلة. على شكل نبدا بيا حمزة نكملها. انا يجوا من عندي المشاكل من عندك الجولة صح. الاول نبدا معك live تكمل عليها والله في وجهي. ماشي زعما انت نعرف باللي نبقاو. يلا طلعي جيبي شرابه، جيبي شرابه. نجيب ما نبعثش انا للناس، خليني مجدهم. بعث لي انت جيب رابع، سعيد جيب رابع. سعيد واش تشرب؟ كوكو ماني. انه يشرب الخمر يا اخوان. واش خمر سيدي ليها خمر، شدينا الخمر. شدينا الخمر رمضان على الابواب قولها. ستيف غير دروك تفرج فيك صاي بعد بلات live. ستيف زيدنا رابع، جيب لنا رابع من عندك. اوه كملت كي الفيلم. dédicace ناس بورفرف بورفرف قال عندي كل كمل ستيف ونجي، كملوا جولة ونجي. تلعبي مع رانيا؟ ماشي مع شيرات وشاشه واحدة. وعليكم السلام. لاباس كي راك؟ كنجي دوك نجي ستيف وصاي كمل مع حمزة ونجي. دعواني وغادي تلعبي مع رانيا؟ خلينا نلعبوا الشيرات مع الشيرات. باينة هذه. والرجال مع الرجال. جاب الله هايدي كي نعمل بلاد رانيا. لا غلبناهم ساعدوا وحده وحده. هاي شبات كنيسة اللي كيبغوا نلعبوا عليهم ساعدوا. عندك هرس فيا بوست، اني لا الهرس تاع هي بوست هذاك. وعلى بالي نحسب باللعفه اللي جاية دوك نجي ستيف نكملوا الجولة ونجي. قعدوا كيما راكم ما تسرقوش. راني خايفة. ميكانيك بعث لي privé، ميكانيك بعث لي privé نهضروا. ما تقلقوش باش ما يشتبطش فيا، دوك نشوف واش راه كاين. كبسوا خاوتي. الله يفك بشحال. قالوا لي راه يحوس عليك نحسب الجولة الاولى. كبسوا خلوا ال live يبدا بروحه. محمد مولانا تاعي راه يضل راقد يعني هو. صح اخويا. راني اخويا والله ما يموشي. والله ما على بالي يا l'équipe، الله يحفظكم، تبغي partager. سي حمدي الوراسي دوك يقول لك علاه. زكريا ميرسي العزيز. حكم على 2000 خوتي، خلونا نسلخوهم. رانيا كتسمعي فيا رانيا؟ ايمن. كنسمعك. نلعبوا الأحكام؟ مغربيه. OK، على شحال؟ 2000. 3000. مين يسيب لك 3000 على 4 تاع الصباح؟ جاي يعني جاي لك تقولوا ستيف راني جايه باقا ما شفتوش. شكون دا ستيف يا اختي؟ شكون دا ستيف اللي ضربتي عليه؟ عشق جديد هذا. ال live راه ما قلت واحد وثاني والمستشفى كنت جاي. ستيف هذا. الجماعه حتى دخلوا عندي هنا ال live، انا ما زيد يطلعوني ال live. ستيف غير زيد بعثهم، زيد بعثهم، خلوهم يكبسوا. خمسه كي راك خويا، كي راه الدعوه من تما؟ والله الحمد لله، الحمد لله والشكر. دخلت في الفين وقال هذه خوبي انا ما نجي، خوبي انا غادي نروح جديد. خالتي الصوم. كيفاش يعني؟ شكون كومونتيري؟ شكون كومونتيري وضحك؟ ايماجيني شكون؟ بيلا. ايه بيلا مسكينه، بيلا لي زون، بيلا لي زون. عجبك الشراب كي راه يدور، ماشي يشرب انا الشيطان تاع الشراب اللي راه يدور. انت مسمى لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. كي قال لك سيد مالك كتبت له راه عاجبك الشراب كي راه يدور، هما كيحشم على روحك تاع الشراب راه يدور. رانا في كباري هنا. لا حشم مش من شراب، قولوا انني في الدار اتقي الله في نفسك. حشم على روحك، حسب انت فقت عندي انا 1200 ما فاقولوش، محسوب انت فايق له. لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. مالك يا اخي خرج الباندي. شراب جينا نشربوا الشراب قدامك فوقتنا. ايه شكون هذا امن هو يا حوجي؟ انا نتوما ثاني غير زعقت لصقتو هاتي ولد الناس. اي والله. ما كانش كي داير. سعيدو صاحبي، سعيدو فري مربي وخاطيه كاع الصوالح. ياك تشوف حط نتوما ثاني يشرب قدامكم الناس تشرب في بلاصه ماشي دخلهم. زكريا دي زاد ميرسي تكبيس اللي كيمشي. علي انا غير فاهم فيه باللي ما تتهموش وساي. انا معاه، انا كي كان يكتب كاع ما ديتهاش، بصح كي يلعبها قال السيد راه عاجبك الشراب كي راه يدور. على ما بالله الله يزيد يفطن فيه. انا مسوي يكتب لا حول ولا قوه الا بالله وما normal، ما على باليش بيه. قولوا الف، قولوا الف. يلعبها يكتب للناس راه عاجبكم الشراب كي راه يدور، محسوب هذا فايق. قولوا الف كل ما فاقوش انت مارك. قولوا كيف راني نشوف فيك عصرينا كيفاش تقولها ميسه؟ بعد يقول لك ما تهدرش وما ترجع لهمش. راني نشوف فيك ستيف، راك تشوف فيا، راني نشوف فيك، علاه تقولها ميسه؟ والله رخيص الله يعدي عصرينك. ربي يخليك يا صفيان. شدت كبيز ريكي خويا سعيد زمان. على تكفري، على تكفري يا ميسه. علاه كبيز ريكي شدت كبيز. روح ما باخذ. سعيد تكمل الجملة. شفتو فضحني مشى قال راكم تضحكوا وجاو يضحكوا. قول ميسه غير تحلف في كيفاش قول له بلي ميسه. بيبو خويا وناس خنجلة احلى pianiste، نموت عليك خويا العزيز، احلى artiste خويا العزيز. شكرا عندك. ميسه عليك يبكي بصفاتي. ايش بغيت؟ ماشي دخلني جيش بين داجت. اللهم امين يا رب. ميسه الله في روحك سعيدو. لي سلام. ميرسي ميسه. باي باي، انا غنهبط بسلامه. سعيدو بسلامه. سلامه صح. ربي يخليك ريان اختي ميرسي. صح رانيا صح. كابوس والرزوار. ويشكم غير في ابن عمو. والله العظيم قابلتني، والله الله قابلتني. داك سي بون مع الصباح. داك شمال لقاو حمزه. كاين. Mon micro. سعيد انت ما عندك والو. كاينش سعيد. وغنيت البارح في بير العرش. oui خدمنا البارح انا والحسن، خدمنا في بير العرش هي، واليوم خدمنا في مدينة العلماء، الصالة تاع الصفصاف بورفرف. dédicace الناس بورفرف العاصمة خويا. كملت كي الفيلمات ورا هذاك حق شتاوذا حق كيف اسمي وغانو. شكون شتاوذا؟ اللي طلع مع ايمن. ما يسميوهاش ايمن، تسمو ايمن. يا ماهيش ايمن معك كيف يقولوا له شتاوذا. ايه شتاوذا يسموه ايمن، يسموه d'origine يسموه ايمن. الاسم الاخر اللي عيطولو بيه غانو بلال. مش غانو، غانو بيلو ميرسي معك كيف عيطولو. اي سقسيتو خاطر انا قلت له اسمك، قال لي ما عرفت كيفاه، ما قاليش ايمن. سقسيتو خاطر قلت له اسمك، قال لي ما كيفاه، قال لي رضوى ولا رضا ولا رضوان ولا كيما هكا حاجة، غانو شغل حاجة كيما هكذا. ريان. مش ريان. واحد يكتب لي. مش ريان، مش ريان. والله ما عرفتش قال لي، خاطر انا فاني اسمه قال لي اسحاق. والله ماني حافظ. قال لك شوشة، غاني، رياض. الله يراح انا تاعي، ربي يعافيك يا اسحاق. والله ماني عارف. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ريحة نجيبو زوج قوريات هكا ولا سعيد نترشقو شوية مع الصباح. والله تسخف ميميطا. عليكم السلام. هاني قلت انا كش ما نلقى منها. هاي روزا. روزا انا خرجت لي. ايه ابعث لها. الساعة تجيب لي بوجمعة. ابعث لها. سنتش. عليكم السلام هشام. روزا عندها قريب 800 والله. ها؟ شفت اخويا؟ شنو تقول لهم هذه بال 800 ذو راهم يصنتوا لها ناس. والله غير راك تهرب بالضبط. يا عباد الله اشتري تقول لهم واش راهم يسمعوا، والله ماني عارفاني غير ما يخزروا وخلاص. عندها 829 عنده خلاص. قال الواحد راه ما عنده ياسرين يلز لز لز حتى يولوا 4000 5000.